سلمى رجعت للدار في الليل عيانة من الخدمة. ملي دخلات للبيت لقات ورقة صغيرة فوق الخدية، شداتها وهي كتقول: شكون خلى هاد الشي؟ فتحات الورقة وكانت مكتوبة بخط صغير: سمحي ليا ما عرفتش نعبر، ولكن كنتي ديما قوة هاد الدار، شكرا. سلمى بقات واقفة بلا حركة. كانت ديما كتفكر باللي ما كاينش اللي كيقدر تعبها، ولكن هاد السطر الواحد حرك فيها إحساس كبير. خرج راجلها من الكوزينة شوية مرتبك وقال: ما قدرتش نقولها ليك في وجهك، ولكن خاصني نقولها. سلمى ابتسمت لأول مرة من مدة وقالت ليه: كلمة وحدة كتصلح بزاف ديال الحوايج. وتعانقوا في هاد اللحظة الصغيرة، وهادشي بدل نهارهم كامل.